سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى انكم تكونوا كاملين بخير يا ربي. اليوم البنات ماشي عيد ميلادي اليوم، قرب عيد ميلادي، ما بقى لي والو في هاد السيمانه ان شاء الله. وراجلي قال لك جاب لي كادو، هو الكادو راه باين تليفون ملي ما تفهمش ليا. والله الا باقا ما حليتوش، حتى غنحلو معاكم في لا فيديو. اللي كيبان لكم السلوفان اللي ما تفهمش ليا وعلاش فيه السلوفان. الوغ عطاني هاد الكادو، قال لي انا عارفك غتحلي فيديو مع البنات باش تشاركي معاهم التليفون اللي جبت ليك، هو راه باين تليفون يعني ماشي شي حاجه غريبه. قال لي عارفك غتحلي لا فيديو مع البنات. الوغ بلا ما تسولي علاش ما علاش السلوفان، قلت ليه ما يقول لي علاش. ما فهمتش، نورمالمون تليفون كيتباع بالبلاستيكه ديالو، داير زعما اونبالي مزيان مقاد. قال لي نو اون فيت بغيت نحلو نشوفو، واخا شاري من المغازا كوميم كنبغي نشوف الحاجه بعينيا. وحليته وما سخيتش نعطيه له كوكاك محلول، درت ليه السلوفان كومسا تحليه مع البنات في لا فيديو. قلت لي اوكي، قلت لي ميم يكون محلول غنهزو غنصورو نيشان نوريه ليهم علاش بالضبط انني غنحلو ليهم، نقول لهم نيشان شوفوا راجلي شنو جاب ليا. بون اون فيغ. نسطي هذا الراجل عندي. ايوا شرا ليا كما قلت لكم هذا الايفون، انا نيت غنحلو غادي نوريه ليكم. انا باقا ما شفتوش، يلا جابوا لي غير قبيله. الوغ طرارالا، عرفتي كنت محتاجه ايفون سورتو التصوير. التليفون ديالي واخا الكاليتي ديالو زوينه كتصور مزيان. هو هود مع ولدي، قال لي غنهود نقضي شي غراض، قلت لي اوكي. ايوا واقيلا جا عنده شي صاحبو لبرا عند الباب، وانايا بغيت نحل معكم هاد لا فيديو، نشارك معكم نيت ترونكيل، ما كاينش نايا تصداع داكشي. قلت علاش لا نشارك معكم هاد الكادو نوريه ليكم. وعيد ميلاد الجميع البنات اللي زايدين في شهر 4 بحالي، انا نهار 12 شهر 4. عيد ميلاد سعيد ليكم ان شاء الله وبصحه والعافيه. نهار 12 نورمالمون غيكون رمضان، سوا نهار 12 سوا نهار 13. جيسبر ما يكونش نهار 12، يكون نهار 13 فيكو هو غيكون ديبلاسمون ديك السيمانه، ما غاديش يكون في الدار. سي بور سا سبق لي الكادو، قال لي ما غاديش نكون، الوغ ما غنكونش معاك في لو جور ديال لانيفرسير ديالك، غنسبق لك الكادو. والله الا فرحانه بزاف بهذا الايفون، سورتو غنولي نصور لكم. وجا فوقيت هادي زعما رمضان جاي والتصوير غيكثر شيوات وداكشي، والكاليتي ديال التليفون ديالي واخا زوينه ما كتعجبنيش، ماشي هي ايفون بيان سور. الوغ اون فا اوغير. راه هنا كاين الورقه، كتبان لكم طماشه كيبانش مزيان. المهم داك الكتاب ديالو شفت كاين غير الشارجور. الشارجور باقي يعني الايفون فين هو الشارجور؟ هاتو كيبانش مع الشعب بلاتي، خصني ندير شو الشارجور باقي بالكاغط ديالو، كاع ما محيد داير لي كاع الكاغط ديالو، باقي زعما بلاستيكه ديالو، يعني التليفون باقي جديد. فين هو التليفون؟ الله اعلم. كاينه ورقه لتحت، تنشوف لتحت واش كاين شي حاجه. نو هادي غير الكارطونه، ما كاين والو. ورقه مكتوبه بالستيلو. Alors, tu t'énerves pas ma chérie, c'était juste pour rigoler un peu avec toi. غير يضحك معايا، لو ما كاين لا تليفون لا والو. غنقرا ونترجم او ميم طون بالعربيه. ما تقلقيش حبيبه، غير بغيت نضحك معاك واحد شويه. En fait, ton cadeau, il est en bas dans la voiture. Faut que tu ouvres, faut que tu descends et tu ouvres la boîte à gants. Alors, قال لي en fait الكادو ديالك ما كاينش في، ما كاينش هنا زعما في الدار، كاين في لا فواتور في الباركينغ. الوغ باقا ما خديتش الكادو ديالي، غيكون حاط التليفون تما في لا فواتور. اون فيرا. سي بور سا واقيلا قال لي غنهود نقضي شي غرض، واقيلا ما كاين لا صاحبو لا والو، غيكون هود الطوموبيل. ما عرفتش باش يعطيه ليا شي حاجه، حتى اصلا صدع عليا راسي دابا شي اون سيمين. كيقول لي لا لا غندير لك واحد الكادو ما تنسايش،
سي بور سا انا قلت ليه ولا كنتي غادي ليا شي كادو نيت ما ننساش غادي غنحل الفيديو غنصورو. الوغ هو عارفني دابا سيغ سيغتان غنكون غنحل فيديو حيت ملي عطاه ليا راه قلت ليه ما غاديش نحلو حتى نحلو مع البنات. عطا ليا الصباح تغدينا يلا برك دابا كنقرا معاكم. الوغ faut que tu ouvres la boîte à gants et dedans tu vas trouver une petite boîte noire. Allez descends vite au parking. هادشي فيه نزلي بالزربه الباركينغ زعما في لا فواتور ديالنا في هذيك البواطه كون فين كنخشيو شارجور تخربيق الوراق. قال لي غتحلها غتلقاي اون بوتيت بواط نوار. اون ديسون نديرو اللي قال الزهور خاويه تفرع عليا مي انا متاكده غيكون التليفون تحت في الطوموبيل. فاصون فرحانه كي تليفون كي واخا غير ورقه فيها رساله زوينه فرحانه. المهم ان فكر يدير ليا كادو فكر فيا هذا هو المهم. بون غادي ناخذ التليفون ايكون وغنوض نهود لا فواتور. غنلبس غير حيت ما لابساش عليا لتحت غنلبس غير السروال ديال السورفيت ندير الجاكيطه مع كاين شويه البرد ونهود لا فواتور وهانتوما معانا. هنا دابا نزلت هذا لا فواتور سوزوغ القهوه ولدي كيتسناني تما ولكن انا عارفه راجلي ما كيبانش في يوتيوب. الوغ ليش غيتسناني زعما بالتليفون ولا بلاصه كاع ما نلقاهم بلاصه اون فاس مع الدار. هنا غادي نشوفوا ايش كنولي بحال الدراري الصغار ما كيعطينا شي حد شي كادو نوليو فرحانين. واخا يعطيك غير مسكه كتفرحك. يلا نتوما معنا نمشي لا فواتور غادي نحل لايف. الوغ هوب سديت حليت وسديت او ميم طون. ها البواطاغون الوغ ها لا بواط نوار كاينه. الوغ حلوها فيها حتى هي ورقه. غنقراو هاد الورقه شنو فيها. طيحناها. الوغ هاد الورقه شنو فيها بلاتي نبرك ملي انا خارجه من الطوموبيل نبرك نقرا على خاطري. الوغ et encore il y a rien ici calme-toi bébé. كيلعب لي بالاعصاب ديالي. reste calme s'il te plaît et lis bien ce que je vais dire maintenant. alors قال لي عاوتاني هنا ما كاين والو غير تكالماي وقراي مزيان هادشي اللي غنقول لك دابا. tu vois où on est garé il y a une voiture grise à droite. ouais il y a une voiture grise à droite ديالنا ها هي كاينه. alors بون كاينين جوج غريز ادغوات ها وحده حدايا مي قال ادغوات يعني حنا مقارين هنا. هادي لا فواتور ديالنا الغوج ادغوات صافي هاد لا غريز فوالا هي هادي اللي حدايا كيدوي عليها. الوغ يا اون فواتور غريز ادغوات فين بقيت. alors mets-toi sur les genoux. mets-toi sur les genoux à côté de la roue derrière de la voiture grise. هذا غيسطيني باش يعطيني هذا الكادو. قال لك دي تحني على رجليك اكوتي حدا الرويد اللورانيين ديال لا فواتور غريز. alors بلاتي نكمل القرايه. grise et tu vas trouver une autre boîte rouge. alors كان غير دابا هنا هاي لا بواط روج شو اونتر لي رو بواطه ديالي. كيفاش هزه بواطه ديال البراسلي ديالي كيفاش هزه من الدار. نكمل القرايه.
boîte rouge et ouais voilà en dessous de la boîte à côté de la gauche de la voiture هذه هادشي قريتو. Ouais voilà قال مني غتهودي في تحت لا voiture entre les roues غتلقاي une boîte rouge هي هادي et c'est là où tu vas ouvrir ton cadeau bébé. et بالصحة والراحة يا احسن مرة. اجلي العربيه مخلطه مع الفرنسيه. احسن مرة ميرسي بيبي توسي احسن راجل. هاد لابوط قلت لكم ديالي عندي براسلي ديال الذهب. هاد البواطه ديالو الوغ هزا ليا من الدار الشفيفير اشنو فيها واش فيها البراسلي ديالي ولا شنو فيها. اون فا لوفرير انصامبل. مي ما بغيتش نحل معاكم هكا بلاتي نقابل معايا التليفون راني في الباركينغ بلاتي نحطو في شي بلاصه. فوالا غنحطوه هنا في الطوموبيل. الوغ 1 2 3 شنو غيكون في هاد لابواط؟ انا قلت شي حاجه ديال الذهب بيتيت خشر شي حاجه ديال الذهب وما عندوش البواطه ودار هنا ما كيتقرقب والو. كتقرقب بحال الصوت ديال السنسله ما عرفتش كتسمعوا ولا لا. بون 1 2 3 نو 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 شي حاجه كثر. واو ما تقولوش لي بعدا سي لا غريز حيت غنتسطى غنهبل. نو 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 جيماجين مي با فرانشمون. واو نو ما متيقاش. نو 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 واو فرانشمون une grande surprise. والله je t'aime trop fort bébé grave. والله je suis très contente. إلا كانت en plus هاد لا voiture toujours كنبيعو عليها كنقول لي إلا شريت une autre voiture غنشريها. نو هي رونو وهادي تا هي رونو. نو ما متيقاش البنات. عرفتو فرحانه غنموت بالفرحه ما تيقوش. غنسحب لكم هذا الفيديو دايره غير ضحكوا لعبوا راه العائله كيعرفوني ما كنكذبش. هذا الفيديو هو كنصور فيه اون ديريكت معاكم. واو فرانشمون سي واو نو ما قداش نتيق نو اطون بسم الله يا ربي. سي ما فواتور شوف بعدش كيبان لكم الضو كيشعل ولا لا. اطون هي كنحل هي. ميرسي ترو بيبي فرانشمون. والله ما تسنيت منه هذا الكادو. كيسحب ليا كيضحك مني شت زعما الايفون ما كاينش داكشي قلت بون غا كيتفلى عليا ما كاين لا كادو لا والو. نو فرانشمون ما عرفتش كيفاش نرد ليه هذا الكادو. دزنا من كليو دو. نو صراحه كان باغي نشري طوموبيل غير حيت هو عنده الطوموبيل ديال الخدمه راه هي اصلا هي اللي وراها لا فواتور غريز. الوغ ما محتاجش الطوموبيل. انا كنديباني بهادي كليو دو هي اللي كنسوق ديما كتشوفوني راكبه فيها من حيت يلا دابا بديت كنسوق دابا شي شهرين كنتعلم فيها و ميم طون راه مزيانه ليا غير انا ولدي كافياني. مي باش فاجئني بهاد الطوموبيل فرانشمون متيقاش. ديما كنقول ليه بغيت نشري بحال هاد الطوموبيل الا زعما حيدنا هاد الكليون نشري بحال هادي. مسكين فرانشمون حقق لي هاد الامنيه الله يخليه ليا يا ربي. بغيت غنجمع هاد الشيء باش نديرو معايا ليها في الطوموبيل اجي نوريوها ليكم. نو ما متيقاش فرانشمون فرحانه بزاف بقى ليا شويه ونبكي. نو ما غنبكيش فرحانه بسم الله. بقى هي ماشي من لا ميزون مي بون باقا جديده نيو اتو نوريكم. شوفوا هاتي باقا جديده كل شي فيها باقي جديد. ندير الضو باش يبان لكم مزيان. فوالا فرانشمون باقا نقيه جديده
هو ديجا انستالا الكرسي ديال ولدي. انا ملي طلعت الحمرا ما ديش ما جبت في الكرسي. انستالا الكرسي ديال ولدي، كلشي فيها باقي نقي الصراحه، لي طابيتو هذا حيت طلعت دابا انا اللي عفطت برجليا. سينو غاكارد الفولون. ضروري بندير بيكم واحد الدويره. اي بصحتي وراحتي. او ميرسي ترو بيبي، فرانشمون ميرسي بيان، جامي نسالك هاد الخير. ميرسي بوكو، الله يخليك ليا، ديما كتشري ليا داكشي اللي بغيت. الله يفرحك حتى انت باش ما تمنيتي ان شاء الله يا ربي. الله يخليك تاج فوق راسي. بسم الله. فرانشمون والله الا فرحانه متصوروش. انا ما كنقدرش نعبر على المشاعر ديالي في ديك اللحظه، تا كدوز اللحظه عاد كنبدا نعبر. بلاتي نزيد الكرسي شويه حيت بعيد. كيفاش شريها امتى شريها الله اعلم. حقلو هاد الايام قال لي غادي نبات في الخدمه، وانا على نيتي مع هو ديبلاسمون. سي بور سا عطينا الطوموبيله ديبلاسمون، ما خدامش في إيل دو فرانس، خدام شويه خارج. قال لي غادي اتون فو ابويي سور لو فران اي ستار بور فوالا. اتون يمكن ما خشيتش هذا مزيان. هنا فوالا دابا شعلت. لا كليم كتطفى كتشعل. هادي جبونس بلاصة راديو، مي حيت ديجا كنا كنكريو كليوكات في البلاد. الوغ هاد الشكل ديال لا كابتور اونو بحال شكل كليوكات. هنا بلاصة الموسيقى. بون سون فوت سا نطفيوه باش ميصدعناش. والطوموبيليه هادي. هاي بصحتي فرحانه. بون غادي ندير بكم واحد الدويره بيان سور باش تاكدوا راه الطوموبيل ديالي راه ما كنمثلش. يا بسم الله. فوالا ها هو الدليل ديال انه هو ولدي الطوموبيل. شوف ربي اللي بغى يفضحك. الشيته ديال السنان ديال ولدي. تفضحتي. سي بور سا قال لي غنهود نشوف واقيلا صاحبي نقضي شي غرض لتحت مع صاحبي. الوغ هو راه ما هود ما كاين لا صاحبو لا والو، نيت انا عند الباب ما بان لي لا صاحبو لا والو. قال لي غندي معايا نايل، وانا جاتني بيزار ما عرفش يدي معايا نايل. نعلقها هنا. طاحت. الوغ طلع معاه ولدي وكان شاد قبيله هادي في ايدو وطيحها هنا. ايوا ميرسي بوكو. مارش اريير. ونرجعو شويه باللور. الي باي باي لا كليو. نسدها بعدا. فوالا سديتها. باي ما كليو روج. ما نبقاش ناخدك صاي. بدلتك يا ربي السلامه. كاين ورايا تحت. نرجع مارش اريير. اطون ديالاش هاد الصوت. لا كليم كانت خدامه. فوالا طفيتها. يا بسم الله. احسن كادو شديت في حياتي هو هذا. فرانشمون احسن كادو شديت في حياتي هو راجلي ووليداتي. وبيان سور هذا الكادو هو الثالث، مي احسن حاجه في الدنيا هي راجلي ووليداتي. هادو احسن كادو بالنسبه لي عطاه لي الله. نتسنى هادي الدور ترى باقا ما متعوداش عليها. ديجا كبيره لا علاقه مع هذيك اللي عندي، غير هي خفيفه. ديجا شوفوا الفولون كيدور كيجري. اوب نسيت ما صورتهاش ليكم مزيان، وريتها لكم غير بالخف.
سير وليدي لهيه، وانا انا راه كندير داكشي شويه دونجرو، كنصور وشاده التليفون بلاتي نحيد غير الفلاش سي جامي يكون شي بوليسي. نشوف لا قدرت نحط التليفون فشي بلاصه. كنبان لكم هنا خشيتو في ديك البلاصه فين كنخشيو فلوس. قلت لكم غنضرب غير نقلب على شي بلاصه فين نحط التليفون، غنضرب دوره غير هنا في الشارع ونرجع للدار. كنبانش لكم مزيانه ديال المصيبه، مي ما عندي فين نحط التليفون، ما عنديش فين نحط. ما بغيتش ناخد اول خطيه بسبب الصوار. بون البنات ما عندي فين نحط التليفون، غنبقى شاده في ايديا. جيسبر ما نتلاقى مع بوليس ما والو. فوالا ديال لا فواتور باكين فوروج، نعاود نردها في باركينغ ونوريها لكم. فرانشمون فرحانه بزاف بزاف بزاف. لا علاقه مع السوقان الاول، لا علاقه، خفيفه كطير وباقا جديده هادي الحبيبه. ما كانش عندي بنيه، جاب لي الله بنيه. فوالا دوزيام كندير نامبورط كوا، شاده التليفون كنصور او ميم طون باش نوريكم. هو التليفون اون سي جامي يكون شي بوليسي ولا شي حاجه قادين على خطيه اول صوقه. خصني ندير دومي تور. فوالا ديتكم غير مع الشارع ديال داري وغادي نرجع. ارجع للدار. المهم السوقان فيها واعر واعر واعر، لا علاقه مع الاولى كنت محدوره قصيره فيها صغيره، عارفين لاك ليو دو كلشي كيطلع لك من الفوق. هادي كنحس براسي عاليه، انا كنطلع على بنادم بعدا ديري فيها الموسيقى وانتي فرحانه ناشطه تصوري. الاخرى كما شفتوا ما كنتش كنصور لكم كاع فيها بزاف. شوفوا كي دايره البنات، غزاله ما شاء الله تبارك الله، عجبتني. خلاص كبيره يعني فاميليال، كافينا ان شاء الله بربعه بينا انا ووليداتي وراجلي. حمقتني فرانشمون، احسن كادو دار ليا. منساش هو كله كادو ليا مي بزاف، الله يكثر خيره والله يخلي ليا يا ربي. غزاله شوفوا لا علاقه هادي. واخا الصراحه هي منسوش خيره، نفعاتني دربت فيها مزيان معليش، دوزات وقيتها ودوزات حقها. شوفوا غزاله خيره. عطا نحلها ليكم تشوفوها من الداخل. فوالا اللور حتى هو كبير وغزال. ايوا بصحتي وبراحتي، دخل علينا بالصحه والسلامه ان شاء الله، بصحتنا كاملين كاع. جيو البنات ندير بكم شي دويره. مرحبا الف مرحبا. وقداني فرحه، هاتيني غنطلع للدار غنبقى ندير موسيقى ونغوت ونقص. اي سي دوماج مع هاد الكونفينمون، والله سي دوماج. عندك فين تدوري فين تمشي، لا عندك شي تقضيه ولا شي عائله ولا شي حاجه. ايوا فوالا هادي الطوموبيل. دابا غنهز لي بواط. نهز السوار ديال لاكليو نديهم معايا. اوب شي نطلعو معايا يبقاو سوفونير هادوك الوريقات.
امتى نرجع ليك فرحانه امتى نرجع نصور. اي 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 فرانشمون فرحت بزاف والله ما نكذب عليكم. فرحتني قداش ما تصوروش. انا راه قلت لكم ما كنعرفش نبين الاحساس ديالي ديك الساعه، ولكن حتى كدوز المده عاد كنبدا نعبر على المشاريع ديالي. مشاريع ماشي المشاعر. هيا يطلع نضرب على راجلي واحد التعنيقه فعلا تاركه. يستاهل والله الا فرحني. vas-y. جدا فرحانة. أين هما السواريت ديال الدار؟ ها هما. باش كنغني على راسي بحال شمس الطير. اوغوزمون الناس هنا ما كيفهموش. اكسكوزمون جون لو بادج. سي Ok, c'est Allez. bon, merci beaucoup. Ah. جيسبر بعد منين ندخل هما ديجا دخلوا. تناسيغ كانوا مخبين ورا شي زنقه ولا مهود حط لابواط وطلع. بون حتى ندخل للدار. فوالا اللي قلت لكم دخلت للدار لقيتو كاين في الدار هو ولدي داوي في التليفون. سد عليه البيت كيدوي في التليفون مع ولد عمو. باقا ما ساليتش انني نشكره. ايوا باقا ما ساليش باش نشكره، ماشي انا اللي ما ساليتش، انا مساليه هو اللي ما سالي. ايوا البنات نخليكم مع هاد لا فيديو. غو بيزو ليكم. شوفوا كنت حاب باغا نشارك معاكم كادو وباقي بلاصتو. هاتو باش تعرفوا ما كنكذبش عليكم، هو باقي في بلاصتو باش تعرفوا راه مكذوب ما والو. نيشان من الفيديو حليت باش ندير معاكم فيديو ابخي كنت باغا نخرج للبارك. راه شتوني لابسه السورفيت باغا نخرج للبارك انا وولدي ندوز معاكم العشيه. معوله على هادشي، معوله غنحل زعما غنلقى التليفون من بعد غادي نخدمو نمشي نصور بيه في البارك. حتى صدقات هديه اخرى لا علاقه مع التليفون. ايوا فوالا كانت هدا هو الكادو ديال راجلي. الله يخلي ليا والله يفرحني بيه ويفرحوا بيا يا ربي، وخلينا لبعضياتنا وبعد علينا كل شر يا ربي. كنتمنى ليه يا ربي ما كنعرفش ندعي انا بزاف. كنتمنى المهم اي حاجه زوينه في الدنيا كنتمنى اي ام لولدها. يعني ما كاينش شي وحده كتمنى شي حاجه خايبه لولدها، يعني لهاد الدرجه اي حاجه زوينه في الدنيا كنتمنى ربي يعطيها لراجلي ويعطيها لوليداتي. هادو هما اهم حاجه عندي، وماما بيان سور اختي. نبقى نزيد. المهم اهم الناس كيكونوا عندك في الدنيا هما راجلك وليداتك ووالديك وخوتك والعائله القريبه بيان سور. هادو هما اهم الناس. بون كما قلت لكم الله يعطيه صحيحته باش يكون مع وليداتو معنا يا ربي، والله يخلف عليه على هاد الهديه ردوا لي في ساعه الخير. واخا ما نقدرش نرد ليه بحالها. بيان سور راجل انا باقا امراه. ما غنوليش راجل. ان شاء الله. علاش لا سهل الله علاش لا. ايوا كنشكروك يا زوجي العزيز من هذا المنبر. غرو بيزو ليك حتى انت، و غرو بيزو ليكم. نتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله. وما تنساوش كما العاده الا عجبتكم القناه دعموا القناه ديالي وديروا تشاركوا على زر الاشتراك وزر الجرس باش يوصلكم كل جديد كنحط، وديروا جيم لا فيديو جيم. الفرحه تلفت ديال الهضره. صاي غنبقى كنخربق عليكم. سيروا خليوني نوض نشكر راجلي. غرو بيزو ليكم.